السلام عليكم. اليوم عندنا صواني موديل جديد وحلو، وايضا بالوان متعددة. الصينية هاي الومنيوم وبيها مانع انزلاق بامام الصينية وخلف الصينية. السعر مالتها، سعر السيت الثلاثي هو 25,000 دينار، ثلاث قطع بهذا الحجم 25,000 دينار. وايضا اكو نوعية ثانية او نفس النوع بس تصميم اخر، يختلف الاختلاف بانه الحجم وايضا المسكه الستيل كما موضحة بالصورة. هاي سعرها يصير 35,000 دينار، وايضا نفس مواصفات سابقتها، ثلاث قطع وبين ايضا مانع انزلاق امام وخلف الصينية.